بيتميز بقى الشعب المصري بالتفاؤل والامل. يعني بص احنا نفتح الراديو عشوائي مثلا هنسمع اسمع ايه. بص اهو بلد عمر الشريف بعد الامام ابو دم خفيف حسن شحاته جاني عالتعريف. مين اللي هيكسب ولا يعني الامل ولا لا معيش تذاكر بجد والله. لا والله معايا تذاكر بس ليه يعني معيش زياده. احنا كنا هنديلك لو معاكش بجد والله معاكوا تذاكر. والله العظيم والمصحف ده اللي هيكسبنا الروح دي. المهم انا جاي عشان اخواتي بس. ليه بس؟ بس كده تخيل عشان مصر. طلع النبي طلع النبي. لو كسب انا رايي يدي له حسام فعلا. وانا شايف دي بقى هو ده الوضع الطبيعي والله العظيم. اه والله ونلعب بقى كوره بقى بدل اللي احنا بنعمله بدل الهلس اللي احنا بنعمله. انا اول مره تيجي برج العرب بصراحه. وانا والله بالنسبه لنا رايحين الادغال يعني. بيقول لك الباب بيقفل 6. لا لا ما ينفعش. كل القصه 200 متر بالظبط من بجد. هو احنا على طول مش احنا بنجيب اس شغالين يعني. واحنا كمان بس يعني مش عارف الموضوع ده يعني. الاخر لو خسرنا هتبقى مصيبه يعني. ده انزل عيال في الاستاد اجريهم في الملعب نخطف كوبر. ضرب الفت مستر كوبر خف شويه مش مطمن للكميه ونوفك ضرب الفت. كان زماني قاعد في البيسين دلوقتي في البيسين كده فاهم طالع اخد دش وبالبورنس اشوف الماتش هنخش ان شاء الله. مش هنخش يعني. هنخش يا عم بقى هنخش بقى. دخلنا بعد عذاب. المهم بقى ان التذاكر مكتوب عليها زي السينما كده يعني كل واحد ايه بمقعده. تفتكروا ده هيحصل ولا ما مفيش؟ ها مفيش الكلام ده في المكتب. دخلنا الملعب. ماتش خلص بقى. ادهم صاحبنا هنا من اسكندريه ان هو يدخلنا على الاوضه بتاعت اللعيبه. احنا لو اتفقنا اقسم بالله هيرفعونا. اوضه صلاح فين؟ كابتن صلاح 018 الدور الارضي يا عم. الاجهزه دي مش عارف حاجه نضيفه قوي. كان بيقول لهم برضه والله داخلين نتسلل على اللعيبه بنحاول نتصور معاهم. لعيبهم كلهم يلا نلعب ساعه بقى رجاله ان شاء الله. تعالى نصور مع بعض. تعالى عمر خش يا باشا. يلا ماشي. ليه الكاميرا كبيره كده؟ تمام. قول لي كلمه بس. لا انساني في البتنجان. صوره ماشي. انا مبروك يا كابتن. ايه ما ردش كابتن عبد الشافي؟ كابتن عبد الشافي لا عمال ايه؟ لا كده شويه مش براجع هنا احنا عشان فاضل بس. ها قفلتها قفلت والبصحه مش مبروك يا كابتن. تعالى شكرا. حرام بطاطس يا كابتن.
طب يلا كلنا طب صوره واحده بعد صوره كل واحده يلا يا جماعه ابتدى رمضان يا ابتدى رمضان يلا سلام صوره في الفانتزي لو سمحتوا خدوا نجوم خلاص يا